هذه بلد مسلم صح؟ ليش هذا هنا؟ يلا هذه بلد مسلم صح؟ مو كافر صح؟ اوكي انت مسلم؟ ما الكفر صح ولا لا؟ هذه ديرة حمد بن عيسى. حمد بن عيسى يرضى بهذا؟ يلا جيب منها بيت شوف منو اللي يعبد الاصنام هني. ده هو الكبير الكسري. النبي ابراهيم كسر الكبير فيهم بعد. يلا ابي شرطة. مال هندوسي تقول بعد.